أعجبك هذا الفيديو من فضلك سجل إعجابك واشترك في القناة وشارك بتعليقاتك. أهلا بيكم يا أصدقائي في سلسلة الشطرنج للمتعة. ده الفيديو رقم 100، ولذلك اخترنا له أحد الضيوف المميزين بطل العالم الرابع ألكسندر أليخين، وبيلعب أمام النمساوي الخطير أرنست جرونفيلد الشهير بدفاع جرونفيلد. يتبادلان النقلات الرائعة التي تؤدي إلى أفخاخ ماكرة، ولكن كلا اللاعبين ينجوان منها. في لحظة معينة لمح أليخين أحد نقاط الضعف، وبحاسته السادسة المرهفة عرف أن هذا المربع D3 هو كلمة السر في هذا الدور، وبالفعل خطط لاحتلاله بالحصان، وعندما احتله انهارت كل دفاعات الأبيض بطريقة مدهشة. وبالطبع لم ينسى أليخين أن يضع لمساته الساحرة ونقلاته الرائعة في الجزء الأخير من الدور لينهي الدور الذي فاز بجائزة الجمال الأولى. وقبل أن نرى هذا الدور الساحر، هيا نتعرف على ألكسندر أليخين. فهو يعتبره الكثيرون وأنا منهم أعظم لاعب في التاريخ. ولد في سان بطرسبرغ لعائلة إقطاعية، وفاز بأول بطولة كبيرة 1914، وفي سن 22 سنة توهج نجمه واعتبر بين الأفضل عالميا بعد حصوله على المركز الثالث بعد بطلي العالم لاسكر وكازابلانكا، ومتفوقا على أعظم اللاعبين مثل تاراش ومارشال. كما فاز ببطولة روسيا 1920، وبعد ذلك هاجر إلى فرنسا وحصل على جنسيتها ومثلها في العديد من البطولات، وتأهل للقاء كازابلانكا بطل العالم في تحدي بطولة العالم بالأرجنتين 1927. وكانت كل المقاييس تتجه إلى كازابلانكا، ولكن وسط دهشة الجميع فاز أليخين وبنتيجة مذهلة 6 فوز 3 خسارة مع 25 تعادل، ليصبح أليخين رابع بطل عالم بعد شتاينتز ولاسكر وكازابلانكا، وهو الوحيد بين أبطال العالم الذي لديه دفاع باسمه وهو دفاع أليخين. وتوفي 1946 وهو ما زال يحمل اللقب. ومن أقوال أليخين: الشطرنج به جمال أكثر من كافي لتغطية كل احتياجاتك. والآن هيا نرى هذا الدور ذو النهاية الساحرة. جرونفيلد بالأبيض أمام ألكسندر أليخين بطولة كارلسباد 1923. جرونفيلد بالأبيض وبدأ بجي 4، ورد أليخين نايت F6 C4 E6 نايت C3 D5. بالنقلة دي دخلنا في جنبية الوزير، وجرونفيلد كمل بيشوب G5 بيربط الحصان، بيشوب E7 بيفك الربط، نايت F3 نايت D7 E3 كاسل روك C1. النقلات السابقة الطرفين مهتمين بالتعبئة للقطع، وهنا أليخين لعب C6 ودخلنا فيما يسمى الدفاع الأرثوذكسي في جنبية الوزير المرفوض. وبعد كوين C2 الأسود هنا له أكتر من اختيار، إما النقلة H6 وطرد الفيل أو التكسير، أو النقلة المعروفة بنايت E4 وبيكشف هجوم على الفيل وبينتهي بتكسير معظم القطع على الرقعة. وعادة مثل هذه النقلة بتؤدي للتعادل في النهاية. أو النقلة الطموحة اللي لعبها أليخين وهي A6 وبيبدأ هجوم في جناح الوزير، والأبيض رد A3 H6 طالب الفيل، والفيل تراجع، وهنا أليخين لعب روك E8. النقلة دي بتدل على الرؤية البعيدة لأليخين اللي عارف ان العمود E هيكون له شأن عظيم في هذا الدور. وعلى اي حال هو بيضع الرخ مع الملك على نفس العمود. وجرونفيلد كمل بيشوب D3 بيعبق الفيل وبيحضر للتبييت في جناح الملك، لكن هذه اللحظة الاسود بيستناها وبيكمل دي تيك C4 وبيبدأ مناورة مشهورة في جنبية الوزير. الاسود بياخد على المربع C4 وبيفوز بتيمبو على الفيل،
وبعد ذلك بيلعب B5 وبيفوز بتيمبو اخر على الفيل والفيل بيتراجع، وهنا الاسود بيكمل C5. وافضل نقلة للابيض عادة هي التبييت، لكن جرونفيلد لعب روك G1 وبيحرك الرخ للمرة الثانية في مرحلة الافتتاح على اساس ان بيهدد بالاخذ على المربع C5، والحصان لا يستطيع الاخذ لانه هيكون مربوط على الوزير. على اي حال اليخين كمل CD4 نايت D4، وبوصول الحصان الى هذا المربع سنرى بعض التهديدات التكتيكية بيتبادلها اليخين وجرونفيلد مرة وراء مرة. اليخين كمل كوين B6 بيشوب B1، الوزير والفيل بيصوبوا على المربع H7 اللي بيحميه الحصان على المربع F6. لاحظ ان الفيل لو اخذ الحصان الاسود بياخد بالحصان الاخر وبيحمي ايضا المربع H7، ومن هنا هتظهر بعض الافكار التكتيكية. لاحظ ان الرخ على نفس العمود مع الحصان الاخر. على اي حال اليخين بيكمل في التعبئة المعتادة ببيشوب B7 وبيصوب على المربع G2، وفي نفس الوقت بيتيح لجرونفيلد للوقوع في الفخ المغري بلعب النقلة التكتيكية نايت تيكس B5. أبد بيفوز ببيدق على أساس أن الحصان فتح العمود بين الرخ والحصان الآخر، ومثلا بعد A تيكس B5 الأبيض هيفوز فورا بروك تيكس D7 واسترد القطعة، وهيخرج فائزا ببيدق لأن حصان F6 لا يستطيع الأخذ، وإلا هيترك حماية المربع الهام H7 والأبيض هيعطي المات في نقلتين. بل والأبيض له تهديد خطير بتكسير الحصان الحامي الوحيد للمربع H7، والوزير بيصل لهذا المربع بكش والمات في الطريق. لكن على أي حال اليخين ليس مجبرا على الأخذ بالبيدق مباشرة، إنما اليخين الماكر محضر نقلة بتقلب الفخ رأسا على عقب، وهي النقلة كوين C7. الوزير ببساطة بيحمي الحصان وفي نفس الوقت بيهدد المربع G2، وأيضا الحصان مطلوب ولابد أن يتراجع، والمربع الوحيد لتراجع الحصان هو المربع D4، وبتراجع الحصان بيغلق العمود بين الرخ والحصان الآخر. وهنا الاسود بيلعب كوين تيكس G2، الاسود بيسترد البيدق وطالب الرخ وله هجوم قوي للغاية. بالطبع جرونفيلد لم يقع في هذا الفخ المغري، بل أكمل بالنقلة الصحيحة وهي كسل، واليخين أيضا أكمل بنقلاته القوية بروك C7، وبكده بيربط الحصان وأصبح بيهدد بنقلات قوية مثل النايت E4 ويكثف الضغط على الحصان المربوط، وفي نفس الوقت بيكشف هجوم على فيل H4 الغير محمي، أو ربما البيشوب E4 وطالب الوزير ومن وراءه الفيل. وجرونفيلد مضطر للدفاع بكوين D2، واليخين كمل في نقلاته القوية بنايت E5. اليخين في طريقه لاحتلال المربع القوي C4 داخل معسكر الأبيض، لكن جرونفيلد بدأ سلسلة من التكسير بتنتهي بالتخلص من الفيل على المربع B7، وبدأها ببيشوب تيكس F6 بيشوب F6 كوين C2 طالب الكش القوية بكوين C7 تشيك بG6، وبيخلي المربع G7 لتراجع الفيل وحماية المربع A6. وهنا جرونفيلد لعب أحد النقلات الذكية كوين E2. النقلة دي لها أغراض تكتيكية خفية هنراها بعد قليل. واليخين كمل في خطته بنايت C4 واحتل المربع القوي، وأيضا جرونفيلد كمل في خطته ببيشوب E4 طالب تكسير الفيل المزعج على المربع B7، وفي نفس الوقت بينصب فخ اليخين اللي ممكن يقع فيه ويلعب نايت تيكس A3 على أساس إن الأسود فاز ببيدق، والأبيض لو أخد هيترك حصانه بدون حماية أمام الرخ، والأبيض هيخرج فائزا ببيدق. لكن هنا جرونفيلد كان محضر أحد النقلات الماكرة بكوين F3، لأن حاليا طالب الفيل على المربع B7 وكذلك طالب الفيل الآخر على المربع F6 وأيضا طالب الحصان، وهيخرج دائما فائزا ماديا لأن أفضل دفاع للأبيض هو البيشوب E4 نايت E4
طالب الفيل وطالب الحصان، وافضل نقلة للاسود هي البيشوب دي 4 اي تيكس دي 4. الحصان ايضا مطلوب، لكن ظهر تهديد اخر وهو النايت اف 6 بشوكة للملك والرخ، والابيض هيفوز على الاقل بفرق وربما يفوز بالدور. وبالطبع أليخين ليس من السذاجة ليقع في مثل هذا الفخ، ولذلك كمل بيشوب جي 7، وبكده اختفى الفيل من العمود، والابيض كمل في خطته ببيشوب بي 7 كوين بي 7، وبيجدد تهديده بالفوز بالبيدق، وجرونفيلد مضطر لتحريك الرخ للمرة الثالثة روك سي 1. وهنا ربما الكثيرين يقنعوا بالتعادل بين الطرفين، لكن أليخين وجد بحاسته السادسة المربع الفاخر E3 اللي لو استطاع ان يحتله بالحصان ويدعم الحصان هتنهار دفاعات الابيض. ومن هنا أليخين بدأ مناورته الرائعة اللي بدأها بالنقلة الرائعة E5 طالب الحصان، والحصان بالفعل تراجع للمربع B3. وهنا ظهرت أهمية هذه النقلة الشديدة ولعب E4. بالنقلة دي الاسود تحكم في كل الرقعة، البيدق بيدعم المربع D3 وبيهيئ له احتلاله بالحصان، وفي نفس الوقت بيفتح الوتر امام الفيل للتصويب على الحصان C3، وبكده الاسود بيهدد ايضا بالاخذ على المربع A3 والفوز ببيدق، لان الحصان هيكون معلق امام الفيل والرخ، والابيض لا يستطيع غير العودة مرة اخرى لمكانه. وهنا بتنتهي مهمة الرخ على العمود E، وبيتحرك للمربع D8 وبيدعم بصورة غير مباشرة المربع D3 لوصول الحصان. وبعد روك D1 الحصان بيوصل للمربع E5 وبيتهيأ للوصول للمربع D3 في امان. لاحظ ان بيدق الE4 مازال محمي بواسطة الوزير. وهنا افضل نقلة للابيض هو لعب الF3 ومحاولة تكسير البيدق، لكن بعد E takes F3 G takes F3 الاسود هيلعب التضحية الرائعة روك D4، وبعد E takes D4 الاسود هيكمل بنايت takes F3 بشوكة للملك والبيدق، وبعد مثلا كينج F1 الاسود بيلعب نايت تيكس D4 طالب الوزير وفاتح الوتر امام الوزير الاخر للوصول للمربع H1 بتشيك، والاسود له هجوم قوي للغاية. ولكن ده افضل موقف ممكن يوصل له الابيض بعد النقلة F3، لكن جرونفيلد اختار التراجع بالحصان للمربع A2، ولكن بعد هذه النقلة الاسود بيفوز في كل التفريعات لانه كمل نايت D3، والحصان وصل في امان وسلام الى هذا المربع الهام وطالب الرخ، والابيض كمل روك C8 كوين C8 F3. وهنا أليخين اظهر موهبته التكتيكية الرائعة، وفي 4 نقلات انهى الدور بفوزه على الابيض. يا ترى النقلة الأولى. أليخين بدأ بالتضحية رقم 1 روك تيكس D4، بيتخلص من أحد القطع المدافعة للأبيض، خاصة بعد أن الحصان أصبح على جانب الرقعة، وبالطبع الأبيض لا يستطيع أخذ الرخ لأنه هيخسر فورا ببيشوب تيكس D4 تشيك كينج F1 نايت F4 طالب الوزير، والوزير ممكن يذهب للمربع D2. وهنا أليخين هيلعب كوين C4 تشيك بهجوم مزدوج على الملك والحصان، وبعد كينج E1 أليخين لا يأخذ الحصان إنما بيلعب ببساطة E3، والوزير لازم يضحي بنفسه أمام البيدق، لأنه مثلا لو تخلى عن حماية البيدق G2 ولعب كوين C1 الاسود هيلعب نايت G2 تشيك والكش دي كش مات. اذا كوين D2 لا تصلح، ويتبقى الاخذ على المربع E4. وهنا مرة اخرى أليخين هيفوز بكوين C4 تشيك كينج E1 نايت تيكس G2 تشيك
كينج دي 2 والدور ينتهي ببيشوب اس 3 تشيك، والكش دي كش مات إلا لو الوزير ضحى بنفسه في الفيل والاسود بياخده وبيفوز بسهولة. اذا الابيض لا يستطيع اخذ الرخ ويتبقى فقط الاخذ على المربع E4. وهنا اليخين لعب نقلته التانية الرائعة نهايات F4 طالب الوزير ولا يوجد غير اخذ الحصان. وهنا جاءت النقلة التالتة الاكثر روعة، يا ترى ايه هي؟ اليخين بكل تألق وبكل مهارة لعب كوين C4 طالب الوزير الغير محمي وطالب الحصان، لكن الأهم طالب ابتعاد الوزير عن حماية الرخ، والأبيض مجبر على تكسير الوزيرين. وهنا ظهرت فائدة هذه النقلة، لأن الأسود لعب روك تيكس D1 تشيك، والأبيض انتهز الفرصة وهرب بالوزير، ولو تم الفوز بالوزير هيتبقى الفيل أمام الحصان والموقف تعادل. ولكن اليخين كان مخبئ المفاجأة الأخيرة بيشوب D4 تشيك. بالنقلة دي اعتمد الدور رسميا لصالح اليخين. الوزير بالطبع لا يستطيع التغطية لأنه مربوط أمام الرخ، والملك لابد أن يبتعد عن حماية الوزير والرخ هياخده بتشيك مين. ولذلك في الموقف ده جرونفيلد سلم والدور فاز بجائزة الجمال الأولى، واليخين أثبت عظمته وإنه يستحق أكثر من ذلك. وإذا أعجبك هذا الفيديو من فضلك سجل إعجابك واشترك في القناة وشارك بتعليقاتك.